أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة البروج مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. والسماء واو سين زبر والسين زبر س ميم ألف مد زبر ما همزة زير والسماء ذات البروج با پیش بو راوا پیش رو جيم زير جي بروج وقف بروج ذات البروج واليوم ميم واو زبر مو عين واو پیش عو موعو دال زير دي موعود وقف موعود.